عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بألف خير. شنو احوالكم يا جماعة؟ ان شاء الله صحتكم لاباس. باهي، اليوم جيتكم ب recette طيارة على الاخر، وهي recette روزاطة الفستق اللي برشا طلبتوها مني وتبعوها. ال recette هذيا باش تعجب ال clientèle نتاعكم الكل، و surtout انها ب des produits naturels، و surtout انها تكون معناتها professionnelle وحاجه بنينه على الاخر. باهي، شنو les ingrédients تاعنا؟ simples على الاخر. عندي هنا 300 غرام سكر، 300 غرام سكر، عندي 100 غرام، 150 غرام plutôt praliné pistache، praliné pistache ماهوش pâte pistache، وعندي ايترا ماء، وعندي مغرفة روح لوز. واضحين؟ عندي، نعاود، عندي 300 غرام سكر، 150 غرام praliné pistache، ايترا ماء، ومغرفة روح اللوز. ايش باش نعملو توا يا جماعة؟ ناخذوا شطر ال quantité نتاع الماء باش نخلطوها مع ال pistache. انا هنا جبت ال Thermomix باش ما نقعدش، باش خاطر الحقيقه خاطر معناتها ال Thermomix ينظف روحه directement، ما عنديش مخ باش نغسل معه. باهي، نحط ال pistache. انا هنا حطيت ال pistache، peut-être ما كنتش تشوفوا فيه، تبعد شويه. ومن بعد باش نزيد نص لتر الماء. بسم الله. باش نرحي من الاول، OK، نص لتر الماء مع ال pistache. حاجة نحب نقولها لكم، peut-être نتوما ما نعرفش ما تعملوها، انا راني نستعمل ديما بالنسبة للماء نستعمل ماء صافي كي نجي نعمل الروزاتا، OK، نحس روحي ديما sécuritaire اكثر. اش باش نعمل توا؟ باش نخلطهم مع بعضهم، juste باش نسكر باش ما نحس عليكم برشا. باهي حبايبي، هنا كملت رحيتها، باش نوريكم ال texture نتاعها. بسم الله، شوفوا ال texture نتاعها ولونها. OK، انا راني ما نحطش pâte aromatisante نتاع ال pistache لظروف صحية. انتم تحبوا تحطوا حطوا، mais انا ديما تعرفوني ما ننصحش ب les pâtes aromatisées. نحن déjà خادمين pistache، الريحة نتاعو normalement تبدا ريحتها بنينه برشا، ما يسحق حتى شيء. باهي، تو باش نصفيو التصفية الاولى، باش تقعد كان القشرة ريتو. اذا انت عملت praliné بالقشره باش تقعد لك كان القشرة. بسم الله. sinon باش نخليها لكم قلت pâte praliné، recette ال praliné في commentaire، انا déjà خدمتها لكم ومفسره. OK، ايش باش نعملو؟ voilà، نصفيوه بالكدا. شوفوا يقعد كده كلك هذاك اللي هو القشرة. نتوما تنجموا تعملوه بلا قشرة، OK، ال praliné تعملوه بلا قشرة. انا الحقيقة ساعات نبدا مزروبه شوية نعمل praliné بالقشره، اذا نحب نعزل goût مثلا في جاتو ولا حاجة، ما نسحقلوش في كريم ولا حاجة، بس parfois باش نخدم بيه حاجة. شوف يقعد كانك ال couleur نتاع القشرة. voilà، وذا مهم ياسر. وقتاش مهم ياسر تجيكم كان القشرة؟ وقت ترحيو رحيه باهيه لل praliné بالكدا بالكدا. وراهو ال recette بال praliné ابن برشا من انك تعمل ال recette juste بال pistache اكاهو. باهي، ايش باش نعمل توا؟ juste ننظف هذه المربوطه. توا باش نعاود نزيد نرحي مرة اخرى مع ال quantité الثانية نتاع الماء. اصل كيفاش texture. OK، نجمو نتوما لهنا تخليوه يرتاح، de préférence خليوه يرتاح. راهو الروزاتا نتاع ال pistache باش يسيبك المطعم وكل في وسط الماء. خليوها ترتاح، انا ننصحكم تخليوها ترتاح، اما انا puisque تو نخدم في الفيديو مانيش باش نرتاحها برشا، sinon باش تطويل برشا عليه. voilà، شوفوا ما شاء الله، نحكي لكمش على ريحه ال pistache كي تبدا pistache باهي وكل شيء يجيكم كل شيء réglo. نزيدو هاك ال quantité الثانية. ان شاء الله les étapes واضحين، راهي مش صعيبة، سهلة على الاخر، juste تعملوها كيف هاك تشوفوا قداش تجيكم بنينه. ايش باش نعمل توا؟ كيما قلت تحبوا تعملوها بال pâte aromatisante نتوما تنجموا تعملوها كيما تحبوا نتوما، تزيدوا juste مغرفه ولا تحبوا تزيدوها colorant، c'est comme vous voulez. اما انا راني نحب الروزاتا ال couleur نتاعها يكون عادي. ما هوش industriel، non. في مخي ديما نقول جيب نقول روزاتا نقول بوزه. باهي، نعاود نعملها رحيه اخرى، نزيدها شوية هكا، نقولها في ال vitesse، voilà. باهي حبايبي، تو باش نصفيو التصفية الاخيره. بسم الله بسم الله بسم الله. voilà، نصبو هكا. شفتوا قد ما تصفيو مش بالكم اللي نتوما c'est bon تخلصتوا من كل شيء، non c'est pas vrai، تلقاو ديما اكل قشره. وكما قلت لكم جربوها بال praliné pistache، تجيكم روعه روعه روعه. surtout انه ال pistache ولا caramélisé معناتها مع السكر عطاه مطعم déjà وحده، خاطر ال pistache وحده كما تعرفوا ما يعطيش برشا البنه. شفتوا كل القشرة ما فما حتى شيء، فماش pistache، juste قشره. وهذا شنو كي تخدموا ديما الرحيه الاولى لازمها تكون باهيه. باهي، انا في المعتاد شنو نعمل ديما؟ نرتح هذه توا، نرتحها نخليها ترتاح حتى ساعة، اكل المطعم نتاع ال pistache والكل يدخل يتجانس في بعض، متفاهمين؟ وشنية نعمل اخر؟ نحطها ترتاح، شنو نعمل؟ ونزيد السكر نتاعي. شنو يصير للسكر هوني؟ السكر هوني يولي معناتها soluble disons، معناتها ولا يسيح في وسط الروزات. voilà، نخليوه حتى لين يولي liquide، معناتها خليوها ترتاح بالكدا. ديما يا جماعة كي تخدموا حاجة لل clientèle نتاعكم اخدموها بمحبة، بفن، بوسع بال، تخدموا شي حاجة مزروبه. ال pistache، روزات ال pistache déjà هي فاخره، معناتها بيعوها زاده بحقها، اخدموها comme il faut، ما تحاولوش تزربوا juste لوجوا recette معناتها كيما جات non، ال recette هذه efficace على الاخر وبنينه برشا. باش نعمل انا هنا خليها، راني انا vraiment نحبها ونحب ريحتها برشا. باهي، اكل المغرفه نتاع روح ال amande مازلنا ما استعملناهاش. باهي، نخليها ترتاح ومن بعد نرجع لكم. باهي حبايبي، توا باش نبداو نطيبوا في الروزات نتاعنا. كما تشوفوا السكر ما قعدش، ما قعد حتى شيء. باهي، شوفوا ال couleur نتاعها، ما خاطر هذيك الكشكوشه تحسوا نتوما اللي فما هذاك ال couleur نتاعها ال idéal. ايش باش نعمل توا؟ باش نحل عليها الغاز، واهم حاجة، اهم حاجة يا جماعة تخليوها تطيب على نار هادية وراهي طابته. OK، ال quantité هذه normalement تشد ساعة هكاك تحضر. OK، خليوها وديما تحاولوا ديما تعرف شنو هي هذه. توا انا هنا حتى معون صغير، OK، انتوما de préférence حطوها في معون اكبر شوية خاطرها تعمل كشكوشه. نزيد نقويلها شوية في الغاز، ما تغفلوش عليه غير في ساعة تفيض. هاي، وراهو اللون نتاعها يغمق شوية كي تطيب، راهو c'est normal ديما كي نحطو سكر مع اي حاجة تغمق لونها من بعد. تبعوا les étapes كيما هي، اهم حاجة السكر يرتاح مع ال pistache باش يوليو كي liquide مع بعضهم. وراهي الروزاتا تجي onctueuse شوية، ال préparation تاعها ما تجيش جارية، خليها تغلي حتى لين تولي onctueuse. خليوها تغلي الغالية الاولى ونرجع لكم. باهي يا جماعة، شوفوا هنا هزت غلوه. OK، كان لاحظتوا بدلت ال setup شوية خاطر فاضت لي. مشيت للكوجينه، عرفتوا نغسل في الماعون في ساعة vite fait، جيت نلقاها حرب. باهي، ريت يا جماعة كي تسيد تعمل كشكوشه كل شيء، باش نقويلها شوية هنا في الغاز نوريكم. OK، راهي تغلبك. OK، سيس روحك ديما بيسا راهي تغلب. كي تطلع لكم الكشكوشه من فوق ما تنحيوهاش، ما تنحيوهاش، حاولوا تستحفظوا عليها، هي فيها القوة ذيك، فيها ال pistache، خليوها للاخر تو تهبط. باهي، هني غليت الغلوه الاولى. شنو باش نعمل يا جماعة هنا؟ هنا باش نزيد هكا مغرفه ال arôme نتاع روح اللوز disons. OK، نزيد روح اللوز على خاطر هو en fin de compte الروزاتا ما ريحتها ما تحسها روزاتا كان ما تشم ريحتها كروح اللوز. راه اذا ما عملتش روح اللوز ما تبقاش روزاتا، حتى تمد هكاك ما تحسها ماهيش روزاتا. من روح لوز مش اكثر. مش باش نعمل توا باش نقصلها في الغاز على الاخر. المرة الاولى غليت presque نص ساعة، زدتها روح اللوز، وتوا باش نخليها تطيب على نار هاديه. شوفوا كيفاش قاعدة تعقد. OK، وديما نحرك وما نغفلش عليها. غفلة وحيده تنجم تعمل لك برشا حاجات، ولا ديما حطوها في معون واسع. OK، انا ما نجمش نحطها في معون واسع خاطر عندي كان الكسرونه هذه compatible على الغاز. مش رسيلي واقفة ناس عليها، sinon راه نتوما بالغاز العادي وكل شيء pas problème. هذايا puisque انا مانيش بحذاه تولي مشكلة صغيرة. حسيروا نستنى تجربوها ال recette وتعطيوني رايكم، خاطر بالحق باش تعجبكم برشا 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 برشا. هما برشا يقولوا لي مروه quantité السكر شوية ولا حاجه، نقول لكم ليه راهي هذيك ال goût نتاعها ما تعملوهاش sucrée برشا de telle sorte ما عادش واحد يحب يذوق. عرفت تبدا sucrée، شوفوا لونها كي تبدا sucrée برشا ما عادش العباد تحب تذوقها، تبدا ياسر معناتها sucrée c'est trop. من بعد ما التخليط كل شيء déjà باش يمشي عقل. OK، خليوها تغلي في عقل عقلها. باهي حبايبي، نحب نوريكم كل مرة كل étape. OK، شوفوا قداش نقصت ال quantité. OK، قداش نقصت ال quantité عمال مشوي يعقد. توا واش باش نعمل؟ باش نقصلو في الغاز على الاخر، راهو لازم يجي عاقد شوية. OK، وقاعد يعقد، لازم يزيد شوية. لاحظتوا شفتوا الكشكوشه ما عادش موجودة. voilà، شوفوا ال texture كيفاش تتبدل. حسينو ما تنساونيش من بعد في ال partage و les j'aime و les commentaires المزيانه وقت اللي تذوقوها وتقولوا لي تعطيوني رايكم. شوف كيفاش قاعدة تعقد. OK، تحسوها ال texture مش تولي كريمة mais تعقد، وكي تبرد راهي تعقد اكثر. وكان لاحظتوا ال couleur قاعد يغمق، شفتوه ماش بالكاميرا واضحة ولا mais ال couleur راهو قاعد يغمق par rapport اللي حطيناه من الاول. نخليها تو في عقلها حسيرو راهي تاخذ شوية وقت، كل حاجة بنينه تسحق شوية وقت وتسحق شوية وسع بال، يعني نتوما لازمكم توسعوا بالكم شوية. OK، هاي نخليوها على نار هادية ونرجع لكم كي تحت. باهي حبايبي، كيما تشوفوا هوني ال texture كيفاش ولات texture رزينه، ما عادش فما تبقبيق برشا وقتها. c'est bon حضرت. OK، déjà لونها يتبدل تغميق، ال texture كيفاش ولات، voilà texture هكا وقتها. c'est bon حضرت. كيما قلت لكم تخليوها على نار هادية على الاخر وتمشيو تقضي قضيتكم. اذا نتوما bien sûr هذا، اذا نتوما معناتها ça y est بعد ما غليتو كل شيء بس texture تجي عارضه، كل ما تبرد تزيد تعقد اكثر. ايش باش نعمل انا هنا؟ تو باش نصفيها المرحلة الاخيرة ونحطها في carafe تبرد ونوريها لكم. OK، لا حبيبي الروزاتا نتاعي حضرت، حطيتها في ال carafe هذيا، باهي مازالت سخونة راهو. OK، juste انا باش نذوق معاكم. باش عملت جبت ماء بارد باش نصب ساعة. بسم الله بسم الله. اولا شوف ال texture كيفاش. بعد نزيد عليها شوية ماء، وانتم تحطوا قد ما تحبوا bien sûr. OK، بسم الله، نزيدها شوية، نحبها مدلله ومشخشخه. هاي تنذوق ونقول لكم. هاي بسم الله. ملا بنه، عرفت كي نشرب انا نقول يعطيك الصحة يا مريبه. حاسير نستناكم تجربوا الناس الكل. voilà مع صحين حلو، اللي يسال على حلو موجودة راه معناتها les recettes كلهم هذوما خدمناهم في فيديوهات، juste تفرجوا فيهم. نودكم ولا نشهيكم. شوفوا كل روح نتاع ال pistache وكل الدنيا وكل فازيد. هيا يا جماعة نقول لكم bye bye الناس الكل، ما تنساوش القلوب وال partage والكلام المزيان، وان شاء الله ربي يبعث لكم فرحه كبيرة وبرشا حب وبرشا محبة وبرشا رزق كبير. ربي معكم الناس الكل، bye bye.